PV اللي هو الحساب الاجرامي. شوفوا الموضوع ديالها، هذه الصورة ديال راجلي، ديال من هذه؟ خرجي كذبيني، خرجي قولي ما لقاوهاش في تليفونك، ولا خرجتي كذبتيني فانت كتضربي بمحررات رسمية وكتضربي بمحررات ديال الفرقة الوطنية. شوفوا الموضوع الناس، انا اقسم بالله العظيم كنهضر معاكم انا في التبوريش. علاش قلتي انت بانه كتواصلي مع الحساب فقط في المعايدات وكيبارك لك، ولكن كنخاطبك كأم وكامرأة، علاش جبدي تصويت راجلي؟ تصويت راجلي اش كدير عندك في الحساب مع الحساب الاجرامي؟ محادثة بيناتهم بغض النظر، ما عرفتش انا، هما ما عارفين المحادثة بيناتهم احسن مني. هذه الخبرة اللي كاينه في الملف. سعيدة اش كاين في المحادثة؟ انا نقول لكم دابا الملف شفتوه باسم صاحب الجلاله، باسم جلاله الملك، وطبقا للقانون، ماشي باسم سعيدة، باسم جلاله الملك واي منطوق ديال الحكم. كتقولي ما لقاو عندك والو، غنعطيكم المحادثة شنو فيها. شوفوا الصورة ديال الزوج ديالي، كتقول لي شوف راه راجلها كيبيع الحوايج وراه ساكن غير مع الدراري في بيت واحد. اويلي مسكينه ومالها على هاد الزويجة. راجلها هذاك الطليق ديالي زعما ولدو كيدعي بها، قال لها انت شربتي عاد كتعاندي، يعني هنا كتنعتني بالشرفه بالمعانده، عاد كتقول لهم، كتقول لي هنا صوري بالغلط. واش كانوا كيهضروا مع بعضياتهم وقصروا؟ انا نبغي نسولكم جدا، عافاكم الاخوان ركزوا معايا، هذا راه دليل مهم جدا. وجاوبوني جاوبوني كصحفيين ومازال عندكم الحق الاسئلة. اشنا هي هاد الثقة؟ شوفوا معايا، انت فنانة كبيرة وعندك حساب رسمي موثق، شنو هي هاد الثقة اللي غادي تجمعك مع حساب اجرامي؟ شنو هاد الثقة؟ انت كتهضري معاك كتقول ليه هذا راجلها كيبيع الحوايج في نيويورك ساكن معاها، هذا راجلها، يعني déjà كنتي هضره معاه، شوفي شنو تمسح وشنو تحط. واش فهمتوني ولا لا؟ ملي كنشارك محادثة مع واحد اذا قريب ليا، اذا كنثق فيه، ملي كنشارك معاه الحياة وكنستبيح الحياة ديال فنانة اخرى بحالي بحالها، علاش؟ سعيدة شنو كان الهدف؟ اش درت ليك؟ خصني نعرف اشنو درت ليها. شنو كان الهدف؟ انا قدامكم كنسولها دابا وكتشوف فيا، فين عمري دريتك ولا حطيتك ولا انا هضرت عليك؟ علاش؟ انا كنخاطب الفنانة عباد الله، واش كتسمعوني؟ كنقول لها اش جاب تصويرة راجلي عندك بينك وبين الحساب الاجرامي؟ اش جاب تصويرة ولاد؟ اش جاب الهضرة على ولادي اللي قاصرين تهضري عليهم؟ ولدي راه مراهق، ولدي الكبير ديك الساعة راه عنده 9 سنين، دابا راه مراهق كيفهم كلشي، القضية خارجه القضاء راه واصله. واخا هو انا، واخا انا ولادي دايرة لهم مراقبة لانهم قاصرين على السوشيال ميديا، ولكن ولادي كيمشيو للمدرسة، الناس كيهضروا معاهم، فطبيعي. علاش انت ام؟ انا ماشي ام، انت عندك ولاد، انا ما عنديش ولاد. انا واحد الحاجة الاخوان، انا بسبب هاد المحادثة هادي ويا ريتها بقات في التليفون ديالها وديالو، قولوا لي بنت حطات نفس المعلومات بنفس الصورة بنفس هادشي كامل تحط في الحساب الرسمي ديال الحساب الاجرامي، واللي من وراه كان تبعات. ما كنعش، كنبكي الليل، وليت عايشه بالخوف، عايشه كنشوف اشنو عاوتاني غيصبح عليا. واخا انا حاضيه راسي وحاضيه جلايلي، كنعرف راسي ما كنديرش شي حاجة اللي غتخل بالحياة، وانتم متابعيني من 2006 18 سنة ديال ال domaine، ولي انا كنتحط بهاد الطريقة. علاش؟ علاش تستبيحي حياة فنانة اخرى؟ علاش؟ شنو درت ليك؟ شنو درت ليك؟ واش كتنكري هاد الدليل؟ هذا راه غير دليل واحد عافاكم الاخوان، لانه ما بغيتش نبقى لا شوف، بغيت نهضر داكشي اللي لقاو عندك الفرقة الوطنية، انا ماشي شغلي، ما كنهضرش على ناس اخرين وما غندافعش على واحد اخر، كل معزة كتعلق من رجلها كاينه. فانا هادشي بالاضافة لاش؟ بالاضافة الاعترافات ديالهم على بعضياتهم اللي هما المتهمين اللي كانوا في الملف، وزيد عليهم. خاصكم تعرفوا بانه جوج من المتهمين، وانتم كتعرفوهم بلا ما نقول الاسماء، لانهم دوزوا العقوبة ديالهم، الله يغفر لهم ولا مسامحهم الدنيا والاخره. السيدة اللي جات من، لا، السيدة اللي جات من اللي كانت في البرتغال وجات المطار، السيدة اللي كتبيع الحوايج، انا بدون ما نقول، ولكن هذيك شدوها على غفلة في المطار، والذراع الالكتروني اللي هو الهاكر ديالهم ديال الحساب الاجرامي، حتى هو شدوه على غفله. شنو لقاو عنده؟ حيت هي واختها ملي بغا يمشيو للفرقة الوطنية، هما ماشي غبيات، هما تبارك الله بداك الذكاء، ماشي غبيات. هما فين مشاو؟ غيمشيو غادي يحيدوا، ما غيفتحوش الحساب في تليفونهم. ماشي شو انت غادي عند الفرقة الوطنية غتمشي تدخل في تليفونك؟ لا. فملي مشيتو الفرقة الوطنية من 2017 كانوا بزاف ديال الضحايا، خاصكم تعرفوا انا كانوا بزاف، راه من 2017. قولوا لي شكون اول مشتكي؟ كانت سلطانه وكان جواد قنانه. واش من 2017 الاخوان الشكايات ديالهم شفتو مشكا، ولكن ما بان والو. قلت انا غنمشي نشكي مع تصنت على ونسكت، وانا ماشي معكم نقطة بنقطة. فتنا موضوع الشكاية وهضرنا على موضوع الدليل، وهذا دليل بين، وما تقولوش لي هذه راه محادثة عادية. انتم بانت لكم هذه المحادثة عادية مع حساب.